تعرفي داك العام جينا من المغرب معطلين. شوفوا اشكال عندهم كثيره، ما عرفتش كنحس الشكال ديال الدراري كئيبين، يعني la trousse في كل دانون مسوس وكل هذه الرياضه. السلام عليكم، كديرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم تجهيزات المدارس، جهزت شي حاجة وشي حاجة باقا، وتشوفوا معنا داكشي اللي غنلقاو في السوق. مع ان كنشوف اليوم كاين تخفيضات تبارك الله، جميع المحلات دايرين تخفيضات ديال الشكاير من غير الشكاير، وفي نفس الوقت دايرين واحد العرض لشي ناس مشهورين. ولا حد يساعد التلفزيون، اتفقنا؟ كمان شوي بعد نخلص. حسب التوزيع ولا حدا يساعدها، اتفقنا؟ شو فهمنا؟ شو فهمنا؟ شو فهمنا؟ انا غنجي ل Centrepoint نشوف شنو عندهم. Centrepoint دايرين تخفيضات، الديزاينات كبار شوية. شنو دايرين ليهم؟ المجموع 427، كلشي يعني ديال الماكلة، الشكارة ديال الماكلة و la trousse والشكارة العادية. هادو أسعارهم شوية مرتفعة، دايرين تخفيضات على شي حاجة معينة، مثلا هادي، ولكن هادي تنفع التحضيري تقريبا كيجي 3 القطع 99 درهم. هذا Centrepoint اللي في البوادي. هادو ب35. هذول نفسه بعد كيلو بالأولاد. شو هادو تاهما؟ في عندهم اشياء كثيرة، الواحد كيدوخ. هذا ديال الدراري. 3 ب269. ما عرفتش كنحس الشكل ديال الدراري كئيبين. الوانهم ما زاهيينش، ماشي بحال البنات. داكشي عندهم زاهي وزوين بالالوان، بنفسجي بالوردي، داكشي زوين. هاد اللون شوية. هاد الكحله زوينة. هادو 3 قطع ب269. هادي زوينة، هادي بالازرق. هادي بالازرق. هادو الاشكال الثاني عندهم داكشي متنوع تبارك الله. شوفوا عاد دايرين هنايا ديال الماء، اشكال وانواع. هادو ال lunch box. شوفوا هذا صغيور، يعني قطعة واحدة. شوفوا هذا زوين، فيه بزاف ديال التقسيمات. شوفوا اشكال عندهم كثيرة. هذه كلها ديال Hello Kitty. شي حاجة ديري عليها تخفيض وشي حاجة لا. حتى ما كي كنقول لكم ديال البنات غير مختلفين، زوينين على مزيناتهم في الالوان كبيرين. شوفي واخا بالشيبي ولكن زوينه. كانوا دايرين مقلمه فيها كل شيء، يعني la trousse في كل شيء اللي كيحتاجوه. كم مسوي لهم السعر؟ تمام 29 درهم. هم دايرين بالوردي والازرق. فين كبيري ضروري ما ندخل عنده. One original. هذا بالروب بحال قلتو دانون مسوس وكيضيفوا عليهم النكهات. هي original قول لي بس. هي no. لا مو صح. انا كيعجبني ناخذه بدون اضافات، هذا ال original. في هذا المول كاين بزاف ديال المحلات كيبيعوا داكشي اليونيفورمات مثلا. شوفوا ديال الطباخ، يعني عندهم تفصيل. هذا ديال المستشفى وهذا ديال المدرسة. شوفوا الصاية والقميص، القميص السروال، وهذا المريول. ما عرفت كنحس هذا المريول ما كيكونش عملي اكثر، هو ديال الرياضة. هادو عندهم كاع القياسات، بس ها مش واسع. نفس الشورت بس يجي واسع، عرفته؟ هذا بنطلون عادي. مال تنورة. هي بس ما يريد تنورة طويل زيادة. شوف هذا. جايبين الصاية وكاين السروال وكاينين ديال الرياضة. هذا شحال من خطرة كناخذ عند داكشي زوين ومرتب. دابا كاين القياسات. عرفتي داك العام جينا من المغرب معطلين، كان الدخول 28 يمكن، حنا نهار 28 وصلنا. عرفتي جينا ما لقيناش القياسات، لقينا هذا الرفوف خاويه. هذه ديال الرياضه، كيجي البيلكم وكاين النصكم. هذا السروال، هذا نص. شوف موفرين حتى الملابس الداخليه والتقاشر. وكاين هذا في هذا المول كيبيع الصنادل، السبرديلات، كاين مول تليفونات. الصنيدلات، الصبابط، السبادريات. هما ديال المدرسة. كيعجبني هاد الديكور عندهم، هذا ديال التليفونات القدام ديال لندن. صافي ننزلو، كملنا اللي بغينا خديناه.